وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك हमारे मदरसों में यही होता है فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون कोई कहता है तबारक الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير कोई कहता है नून والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون सोहरा मुझे अपनी जात की कसम है पागल कहने वाले पूरी दुनिया पागल है मेरा सोहरा नबी पूरी कायनात में सबसे अक्लमंद है इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما